فيديو جديد معانا، اهلا بيكم. ومعانا عمرو دياب مع طريقة تامر حسني على البحر وصورة بتشعل التواصل. تصدرت صورة النجم المصري عمرو دياب برفقة الفنان المغربي بسمة بوسيل طريقة الفنان تامر حسني على البحر مواقع التواصل الاجتماعي بعد انتشارها على نطاق واسع بين الجمهور. وظهرت بسمة بلوك الصيفي، بينما ظهر عمرو دياب بشورت وتيشيرت أسود، فيما تفاعل الجمهور مع الصور. كذلك نشرت الفنانة المغربية صورا أخرى لها تستعرض أناقتها ونشرتها عبر ستوري انستغرام. وتأتي صورة بسمة بوسيل والهضبة بعد ساعات قليلة من طرح الفنانة المغربية أغنيتها الجديدة عشنا وشفنا عبر قناتها الخاصة على موقع يوتيوب. وكانت بسمة بوسيل قد أعلنت بشكل رسمي انفصالها عن المطرب تامر حسني في شهر إبريل الماضي من خلال منشور عبر حسابها في مواقع التواصل الاجتماعي انستغرام. وقالت حينها: وجعلنا بينكم مودة ورحمة، ده كلام ربنا في الزواج والطلاق، ولقد تم الطلاق بيني وبين تامر وسيظل بينا كل ود واحترام، ربنا يكتب لك ويكتب لي كل الخير، امين يا رب العالمين. وما زلنا بنقول يا رب يكتب لهم كل الخير والهنا والسعادة ويسعدهم بأولادهم، وأولادهم هم رقم واحد في حياتهم. ليرد تامر حسني على هذا المنشور لبسمة بوسيل، وكتب أيضا: وجعلنا بينكم مودة ورحمة بين الأزواج في كل حالاتهم، سواء تزوجوا أو لم يقدر الله الاستمرار، فينفصلوا بالاتفاق الطيب، وستظل بيننا المودة والرحمة وأجمل أولاد، وسيظل بيننا الاحترام والتقدير. عشرة 12 سنة مش هينة، ربنا يكتب لك ويكتب لي كل الخير يا بسوم. ويشار إلى أن قصة حب بسمة وتامر حسني بدأت بعد انتهاء مشاركتها في الموسم السادس من برنامج ستار أكاديمي سنة 2012. وبعد الزواج قرر تامر إبعاد بسمة عن الوسط الفني، وهو ما وافقت عليه، وركزت على عائلتها وعملها الخاص كتصميم أزياء. طبعا بنتمنى لبسمة كل النجاح والتوفيق، ولأغنيتها اللي لسه منزلاها كل النجاح والتوفيق، وأيضا لتامر ربنا يوفقه في أغانيه وشغله وتمثيله. وبالنسبة للصورة، الصورة جميلة جدا، لكن زي ما احنا عارفين يعني بيبقى فيه ساعات يقولوا شطة كده وكمونة عشان الناس بتحب الكلام الكتير، لكن أنا شايفة الصورة جميلة جدا. ويعني أي حد بيحب يتصور مثلا مع الهضبة أو الهضبة يتصور مع بسمة، ده مش من الضروري عشان حد يتصور مع حد يكون في حاجة ورا الصورة، لكن الصورة جميلة وفي هما الاتنين متواجدين في مكان واحد، فعادي جدا ان يتصوروا زي اي فنان وفنانة ما بيتصوروا مع بعض. نتمنى للجميع كل النجاح والتوفيق، وبشكركم جدا.